شيء نابحتنا كناتو حاونا تسيت سلسة حتى لو أنا حتى تنكلت فوكسين تحنتها تراريا ماتي لازم نزين تمسكوا مش اللي ما تهلوا نايو بحاونا تسيت كجمر حاونا تسيت قزنقل مريم أبي تويدا عبدبر ليبانوس توليدا عبدبر ليبانوس قالي هو تسمع لنا شيء حاونا عبيل قزنقل مريم عبد الرحمن سويدا قويتنا مدحنا نفسك أبي توليدو بتليهم أبي بتليهم بتليهم أما من ما توليدو قالي هو تسمع لنا إيش كاي تحطه تسيت حاونا قويتنا مدحنا إيش كسوس أبي تليهم توليد دنقل مريم كا عبد الرحمن سويدا دنقل مريم كندي عامتها كابز عالم عارفة ويكا كابز عالم تفليا أدينا قدس دنقل مريم بسوسان 4 عامة بسوسان 4 حدمية كابز عالم تفليا مالك قالي وتسمعنا نفعاتي ونتوصلوا اشي ابحوي قزنقل مريم بسوسان 4 عامتها عارفة قويتنا مدحنا نفسك أب كندي عامت تسويلو 33 أب كندي 33 قالي وتسمعنا قويتنا مدحنا نفسك أب 33 عامتو أب قرانيو تسويلو اشي سوون نفعاتي ونتوصلوا عجي حان تحطو سنكات ترتين تنحطو اشي قويتنا مدحنا نفسك أب قرانيو تسويلو حقي كندي غرفات تغرفو 66 قالي وتسمع لنا نحاولنا تسفيت 66 الشيء حاولنا هذه قلت انا نحن نقصص بخندي مثلا مرت تسوي لك توقيت همشته قالي وتسمع لنا حواتنا بحقي نفعت እግዚአብሔር አምላክ ጸጋ ይብዛልኩም ተንሽልማት نبوكم ناي بحقي እግዚአብሔር አምላክ ጸጋ ይብዛልኩም ዋተይ زينكا بسم تن حتى حديثكم أخبركم حرّي زبركمنا بسم زي ما حضر وداس مريم سليمكم لهم قالوا تسمعنا يا حواتنا قالوا تسمعنا እግዚአብሔር ጸጋ ይብዛልኩም ሽልማዝና وداس مريم نايزي حتى زنايم زملسو ماتيو نايزم حواتنا ሽልማት وداس مريم እግዚአብሔር አምላክ ጸጋ ይብዛልኩም እሺ حواتنا إذا وداس مريم كنت بزح رايو مات معكم إن هذا درنا نتحسد زي ما نصدق يزحلكم شلماتكم توبرنا